السلام عليكم خوتنا وحبابنا، معكم موح الوهراني. اليوم نهار كبير كبير ربي، اليوم تلاقيت خويا وحبيبي وعزيزي، وش غادي نقول لكم، اسم على مسمى، الشيخ البحري. نتمنى له الصحة والهنا والعافية والتوفيق. وهذا إنسان حطيناه في بلاصة اللي يستاهلها، إنسان حطيناه في مكان مناسب، وهذا معمر ومتمر وإنسان مؤمن و les hommes والله يعمرها دار. والشيخ تاعنا إنسان واصل وعنده niveau supérieur، un niveau à la hauteur. وهذا إنسان je le respecte ونبغيه، وهنا كاع تبغيه، وعنده اسمه وعنده صوالحه، وانسان مي تهضر معاه tu sens باللي راك مع وهران، راك مع سبوعه تاع وهران، tu sens باللي vous êtes avec l'humanité. هذا c'est l'humanité، الانسانية حطت عنده. نتمنى له الصحة والهنا والتوفيق، وربي يبارك له في المنصب تاعه في الجزائر، يبارك لنا ثاني، يبارك لنا وراه ثاني انسان واصل بزاف، ومشي غير واصل، خليني من المنصب، غير اللي فات يقول في المنبر، غير هذه شحال تسوى، هذا راه قريب لربي.